طيب ليش معصب انت؟ عشان تلعب هذه. تلعب هذه؟ ما بها تلعب. ما تبي تلعب؟ لا. ليش يا حبيبي؟ حرام عليك. تضربني. تضربك لولو؟ إيه. لا لا تضربين انس يا لولو. لا لا ما تلعب. ما تلعب؟ خلاص انس زعلان عليك يا لولو. مستانس انا امزح لك. زعلان على لولو. لولو زعلت وراحت، قلت بروح شوي وبرجع. انس يلا الحين بسألك سؤال. هذا كم؟ 20؟ غلط. تعال يا بابا. هذا مين قفل الباب؟ بابا قفل الباب. لا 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 تضربيني. خلاص يا لولو. نظف هذا. تبي تنظف هذا؟ إيه، على هذا. على الأشجار. أنس أنت تتوسخ ما تنظفه. يلا أنس الحين وبعدها لولو. تهاوش على الزحليقة. لا لا تنقص كذا، ترى نقصت كذا ما خليك تزحلق. يلا هذا كم؟ 1. طيب وهذا كم لولو؟ 1. 2. صح على أنس 2. وهذا كم؟ 3. صح 3 صح. وهذا؟ 2. 4. وهذا؟ 2. 5. لازم نشيل الزحليقة عشان نسوي لعبة التحدي. يلا بعد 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 بعد. بسم الله. تعال أنس ساعدني. لا لا كذا كذا. أيوة شاطر أنس. يا سلام عليكم. بعدوها. بعد شيل شيل شيل. السلام عليكم. يلا لولو ما شاء الله على لولو تساعدني. خلاص خلوها كذا. أيوة شاطر. الحين أجيب هذه. أصبر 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 الكور. أصبر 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 أصبري. خذي واحدة. أنس خذ واحدة. يا أنس معها واحدة ولولو معها واحدة. أصبر أصبري. امسكيها امسكيها. لون أسود. شوفي لولو لو تجيبين هنا تصير نقاطك أكثر. إيه شوف لولو ما شاء الله ماسكة كورتك. أصبر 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 تسوون شيء. لا لا تلزقها علي. أصبر أصبر لولو أصبر. أصبر. شوفوا هذا 10 نقاط. اللي يصقع هنا لولو 10 وأنس 80. هذه تجربة. كرة أنس، تاخذي كرة أنس. أنا أجيب كورتك، ها. يلا امسكي. أصبر، ارجع، ارجع، أصبر، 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 أصبر أنس. أنس يويلك ترمي كورة، أصبروا. اللي يجيبها هنا يفوز. يلا، دقيقة، أصبري، أصبري، متحمسة. أصبر، ارجع ورا، ارجع ورا. طيب، يلا. 1، 2، 3. لولو أنس 10، لولو 10. يلا امسك يا أنس. لا ارجع، ارجع، ارجع نفس المكان. يلا 10 10 يعني متعادلين. خلاص 0 0. اصبر، اصبري. أول شيء أنس عشان نعرف كورته. اصبر، يلا أنس. يلا بسم الله. قربت واخر شيء كذا. لا. يلا لولو. لولو انفلتت منها. أوه لولو 130 وانت 10. تخيلوا أنس واقف هنا وضيعها. دور أنس. شوفوا هو قريب بعد وصل بس 60. يلا انت لولو. وش الحذفة يا لولو؟ ها. ترمون على عماها والله. خلاص خلينا نسوي التحدي. يلا خلينا نسوي تحدي. يلا أول شيء أنس الحين. يلا مين أول؟ أنا. خلاص لولو أول. يلا يلا دور أنس. الله أنس جاب 140. لولو أنت 0. أنس 1 وأنت 0. أوه لولو جابت 180. لولو جابت 100. يلا عاد أنس دورك. أنس بين 120 وبين وأنا. نحطها تعادل. لولو 120. أنس 2 وأنت 0. يلا لولو. أنس 200. بس غشاش مو بدورك. يلا لولو. 10. لولو 10. أنس 180. لولو 160. والله تقريبا أنس هو الفائز. غشاشة؟ لا ما يبغى غشاشة لولو. يلا. أوه، أنس جاب 200 ولولو طشت اللعبة. يلا على الدور، أنا بلعب أنا. ما في لعب. ما في لعب. لولو بلعب. لا. لا. أنت لا، أنت لا. أنس نبي نسوي تحدي بين البنات والعيال. خلاص؟ يلا يلا، أول شيء أنس، دقيقة، 1 2 3. الله، أنس 160، أقرب شيء 160، أنس 160. يلا لولو، لولو ضيعتها، أنس 1 والبنات 0. يلا أنس، أنس ضيع الثاني. يلا لولو، أصبر أنس، ضيعت أنت، ضيعت لولو، متعادلين. لا لا يا أنس، لا يا أنس، لا يا أنس، لا تضيعها أكيد يا أنس، تضيعها. تصدقون إنه ضربها هنا؟ وبعد أنس خلاص، دور لولو، دور لولو. لولو فازت عليك، لولو فازت عليك. 1-1، البنات 1 والعيال 1. خلاص كورتك لا تزعل. كورة العيال. كورة العيال، العيال 1 والبنات 1. ترى تعادلت، ما اصبر اصبر اصبر. يلا اخر شيء اللي يفوز مين؟ يلا، اوه انا وصلتها فيه. اوه يبي يلزقونها فيه. بعد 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 بعد. شوفوا صار يلزقونها فيه. لا لا. اخر واحد انس، اخر واحد انس. يلا خلينا نشوف. يلا انس، يلا يا انس، يلا. انس ضيعها. ما ادري وين حقتك هذا، انت وين ضيعتيها؟ هذه حقتها بقى. يلا باقي لولو، الحين دور لولو، الحين دور لولو. تعال يا غشاش، دور لولو. لولو فازت عليك. خلاص يلا تعال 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 تعال، امسكي. لولو فازت ب10، هو 0، ما جاب شيء. يلا انس، بين 160 و200. خلاص انس انت خسرت، ترى الصدق انت خسرت، بس يلا نجاملك مرة. يلا. اخطتها مرة. انس، البنات والعيال تعادلوا، العيال والبنات تعادلوا. وشوفوا الكور وين ملزقينها فيه. تضحكين ها؟ شوف وجهها بعد. تعالي حبيبتي. انس راح يلزق على ظهري. لا زين انس. خلاص لا تلزق علي، لا تلزق علي، لا تلزق. يلا انا احنا العيال الحين. تعال هنا، تعال هنا، احط لك، احط لك هنا. تعالي احطها لك هنا. حلوة اللعبة هذه. اوه والله ما شاء الله لولو بدأت تتدرب على الرمي. هذه طاحت. يلا شوفوا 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 كيف يرمون الكوار، شوفوا كيف.